قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ في الماضي مع بايك ساون وهو مع جو وإينا ومبسوطين سوا، بس فجأة عملوا حادث وهي اللي كانت فايقة بينهم ومش عارفة تتصرف ازاي، فالإسعاف بيجوا بياخدهم ومش عارفة تعمل ايه، وعايزة الكل ينقذها بصوت واطي، بس بتفتكر في ان امها كيم عايزاها متتكلمش خالص. والصراع بيحصل بينها في الماضي والحاضر، وانها ما كانتش عايزة تسمع كلامها كده عادي، ولما وافقت اتصدمت وبقت بتبكي كتير علشان ده دمر حياتها بعدين. وفجأة بتسمع صوت شخص بينادى عليها وصوت من بعيد، وده علشان هي كانت وقعت في الغابة عن طريق شخص هو اللي حاول يتخلص منها، بس بتشوف ان بايك ساون بيدور وخايف عليها، وان هو الوحيد اللي كان جنبها من زمان في وقت ما كان الكل مش بيهتم بيها، وكان بيطمنها لما بتخاف، وحاليا عارف ينقذها حتى وهي مش بتتكلم. وده علشان هو معجب بيها ومش عارفة ازاي مش عارفة تقول انها بتبادله نفس شعور الاعجاب ده، فبيهتم بيها وخايف لا يكون حصل لها اي حاجة، وبيجي يمشي وتمنعه، وبتعرفه في ان بلاش يمشي، وده بيصدمه علشان هي اتكلمت قدامه وبيكون مش مصدق، وبيقرر يفضل معاه وبيطمن فيها علشان هي حاليا في امان وهي معاه. فبايك بيعرف بحادث السقوط اللي حصل، بس لسه ما يعرفش في النهاية جو، ومش عارف ازاي ده يحصل معاهم، بس مساعده بيعرفه في انهم شاكين في ان ده ما كانش مجرد حدث عادي، وان ممكن يستغل اللي حصل ده عشان يزود الشعبية بتاعته، وبيقرر يستغل ساون فعلا. فبيروح يفحصوا وجو مبسوطة في انها اتكلمت اخيرا، وبتفتكر وقت ما كلمها وبتقول في انه اكيد عارف ان هي الشخص اللي بتكلمه، ومش عارفة اللي سكت كده ولا ده عشان هي لسه تعبانة، وبتفتكر توجيه تهم ليها في انها خرقت العقد وهتدفع مليارين وين، وازاي تخدعه وانه مش طايقها خالص، وان من بعد اللي عملته فما عادتش معجب بيها، وبتتصدم لما بتعرف ان الفون مش معاها. فبايك بيكون بيعرف ساون بالمعلومات اللي حصلت، وانهم لسه مش عارفين يلاقوا الشخص اللي عمل كده، وبيرتاح في انها كويسه، وبيفكر معاها في انهم لسه هدفوا جو، وبيوروا له الفون اللي كان عليه برنامج التجسس واللي ممكن يعرف مكانه من خلاله، وانهم هيدوروا على الشخص ده واحتمال انهم يوصلوا ليه في يومين او 3، وبيكون متضايق، فبيوصلوا هيجو وبيروح يعرفها في انها تتكلم عادي زي ما اتكلمت قبل كده، وبيقرر يشيلها علشان يخليها ترتاح، وكل ده وهي مركزه فيه، وده اللي حبه علشان حاسس بقلبها وبيدق طول ما هي جنبه، وبيعرفها في انه عارف عنها في انها ممكن تتكلم، وعارف برضه حاجات كتيره، وبيعرفها في ان الشخص اللي على الفون هو اللي عارف يوصلها لموقعها، ومش عارف لما يقبض عليه يسلمه للشرطه ولا يعفو عنه، وكل ده وهي خايفه، ولما بتيجي تتكلم بيوقفها علشان لازم ترتاح حاليا، ومش هيسألها في أي حاجة، وهتاخد أجازة من عملها، وبيديها فون جديد لو حصل لها أي حاجة علشان هو يغيب، وبيخليها تتكلم فعلا وبيمشي، فبتقوم تدور في كل حاجتها وبتلاقي الفون، وهي مستغربة في إنه إزاي ما شافهوش، والحقيقة إنها استخدمت الفون ده علشان تبعد عنه، بس اكتشفت في إن الفون ده كان وسيلة التواصل الوحيدة معاه وإنه قربها منه. فبنروح لكيم اللي بتعمل مساج، وبتروح لبنتها وبتفكر في إن دي هي هيجو مش إينا، وبتتكلم معاها على ساون، بس بتتصدم لما بتشوف إن دي هي إينا. فبيعدي اليوم مع بايك اللي بيعرفه إن بايك أبوه طالع في مؤتمر صحفي، وده علشان يبان في إنه خايف عليه بما إنه مرشح رئاسي بقى وكده، وإن الحادث اللي حصل هو مخطط إرهابي، ومش قابل كلام الباقي بده، وبيخلي الكل مستغرب جدا، بس بيلحق نفسه وبيتمنى ليهم الحظ كويس. ومن وقتها وبيجي لهم مكالمات كتير عن الحادث اللي حصل، ولما بيلاقوا انهم مشغولين بيروح يمنع اي مكالمات معاهم علشان بلاش يصرحوا باي معلومات غير الحقيقه، وكان مش مصدق في انه ازاي عاوز يخفي اللي حصل ويمنعهم من الكلام عنها علشان هي زميلتهم، بس بيطمنهم علشان هي كويسه خلاص ومش محتاجة أي شفقة من أي حد، وبيكون ساون بيحاول يحل الموضوع بعيد عن الإعلام. فبنروح لمقابلة كيم بإينا اللي بتروح تستفز فيها علشان يجو خلت ساون معاه على طول، بس بتعرفها بالعرض اللي تم بينهم قبل الجواز، وبتروح تشوف إنها بعتت لهم الطرد علشان تخليها تهرب، بس كيم بتنكر، ومن الواضح في إنه كان في شخص هو اللي خلاها تهرب، وبتعرفها في إنها وصلت لكوريا من تاني علشان تساعد جو بما إنها اتجوزت بالغصب، وهتعرفها كل حاجة، وبعدها تسيبها تاخد قرار، وبيتحدوا بعض هما الاتنين.
فبنروح لمساعد بايك اللي بيكون بيحركه حرفيا ومستني ان ساون يتواصل معاه، وبالفعل بيوصل له وهو متضايق على طول علشان ازاي يستغل اللي حصل ده عشان يزود شعبيته، ومش عاوزه يقرب منه تاني علشان هو مش هيساعده، وبيجي ماشي بيزعق فيه علشان هو اللي اداله الاسم ده وقت ما كان صغير، وكانت جيم بتحكم فيه في كل حاجة حرفيا، للدرجة اللي كان كاره نفسه علشان هما كانوا بيتحكموا فيه في كل حاجة، وبيعرفوا في انه ما طلبش الاسم ولا العيلة منهم، فبلاش يقول في ان هو اللي اداله عطف عليه، وبيقول في ان اللي وقع هو فرد منهم، وبيعرف وقتها في ان اللي وقعت هي هيجو، ومش مصدق في انه يعينها معاه، وشايف انه متغاظ في انها تعينت في المكتب الرئاسي قبله، وبيضايقه وبيمشي على طول. فبنروح ليورين لسان غو بيجي لها وهي بتشوف زور بايك، وبيروح ينقذها بدل ما تتخبط من الباب، وبيخليها تتأثر وبيمشي عشان العمل. فبتروح تتكلم مع صاحب البيت اللي راحوه واللي لسه مش عارفين توصلوا ليه وعليه ضرايب كتيرة وعشان كده هارب، ولازم يلاقي الشخص ده، وده علشان البرنامج بتاعهم اللي بيتكلم عن قضايا الاختفاء، ولسه هيدور على اصحابه اللي اختفوا من الميتم. فبنروح لجو اللي بتقلق على الشخص اللي حاول يتخلص منها، ومش عارفه الشخص ده عرف بيها ولا لا، وبايك ساون بيرد عليها يجيب لها الطعام اللي تحبه، وكل لما تقول حاجه يكون رافضها، ومش عارف هو طالما هو يرفض يبقى لا يسالها، فبيروح يجهز ليها كل حاجتها، وبيكون جايب لها فاكهه وبتخليه يغسلها لها كمان، وبتروح تاكل وبتتكلم معاه، وبيكون جايب ادوات الحراسه كمان، وبتعرف انه هينام هنا، وده بيخليها تفكر هو هينام فين، وبتكون مرتبكه وبتحاول تبعد اي حاجه عن تفكيرها، وبياخدها عشان يغسلها كمان، وبيروح يعمل لها كل حاجه وبيعملها بلطف للدرجه اللي هي بتستغرب، بس شايف انهم ازواج، وبيلاقي في انها لسه مصابه، فحابب يقدم لها اللي تحبه، وبيخليها تروح تنام، وده بيخلي قلبها يدق، وهي مش فاهمه في انها حبيته، فبيطلع بتعمل نفسها في انها نايمه، بس بيقرب عليها وبتفكر في انه يقرب عليها بقى وكده، بس بيروح يريحها على السرير وعايزها تنام. فسنغ بيطلع لايف عشان يعرفوا خاتم ده، فهنا يجو بتفوق ومش بتلاقي ساون، واللي بتلاقي مستنيه فون، وبتشوف ان الساعه بقت 10 وعشان كده بترن عليه، وبيكون مستناها اصلا، وبيعرفها في انه عارف عنها حاجات كتيره، وانها بنت وعاوز يتخيلها، بس بيكون عاوزها تتعاون معاه عشان تمسك المجرم اللي حاول قتل يجو، وتعرفها عن كل حاجه وبلاش تتخطى اي حاجه. فيوري بيجي لها اخبار وبتستعد في انها تطلع، فيجو بتمشي وبتتخيل نفسها وقت كلامها مع ساون، بس يوري بتطلع بتتكلم عن الحادث اللي حصل ليها، وان الشرطه تحقق في كل حاجه بكره باعتبار انها محاوله لجريمه قتل، وبيكون نشر صورته وقالت لها عن كل اللي شايفاه فيه، وبيكون ساون بيعرف الشرطه كل حاجه، وان في شخص متحالف معاه وبيزوده بكل المعلومات دي، والحاف ان في شخص بيكون شايف كل ده وخايف. فبنروح لبايك اللي بيكون مش طايق ساون بسبب اللي عمله، وانه اخفى الامر عنهم، وانه شاكك ان حد من العيله هي اللي حصل، وبيكون لسه بيهتم بهجو وبيفكر في ونغ وانه يتخلى عنه، بس ده بيكون بعيد عن تفكير ساون، فالشخص بيكون متعصب وبيتراسل مع الشخص اللي بيحركه واللي كان عايزه يخسره حاجه غاليه عنده وعاوزه يرجع الفن الاول. فساون بيروح لهونغ اللي بيكون شايف انه بيحاول يداري على حاجه تانية، في حين ان هيجو بتشوف الاخبار وهو بيراسلها وبيعرفها في انه يروح لها، وبتروح تجري تقفل الباب، بس بيطلع في النهايه هو ساون، فاول ما بتشوفه تحضنه وبيلاقي في انها مصابه وبيكون خايف عليها جدا، فبيروح ينام جنبها عشان يطمنها من الخوف اللي عندها ده، وبيقول في انه مش خايف ولا ندمان، فتنام وترتاح احسن، وبياخدها في حضنه على طول وبيناموا، وهي بتقوم اول ما الساعه بتيجي 10 وبترن عليه وبيكون فايق اصلا، فبتتكلم معاه وعاوز يعرف ويمسكها امتى وانها تسلمه الفون وهتقابله، وبتقرر تروح له حاليا وهي خايفه ومش عارفه تقول له ايه، بس بتقرر عدم الهروب ليه، وبتدخل مش بتلاقيه وبتقرر انه يقابلها في مكان تاني، وبتروح بالفعل لمكان الملاهي ده وبتركب فيها وهي مستنيه تزور ساون، وبتفتكر ذكرياتها زمان وهي فرحانه، وبيخليها تروح تاكل ايس كريم وبيفكرها برضه بزمان، وكل ما تتصل عليه بيوديها المكان عشان تفتكر كل حاجه، وبتتكلم معاه في انه اكيد هيتصدم لما يشوفها ومش عايزاه يشوفها على الحال ده، بس بيجي وبتتصدم انه عارف كل حاجه عنها وازاي ما يكرههاش، فبيقول في انه ازاي يكرهها وهو بيحبها من زمان اصلا، وبيروح يبوسها وهي بتبكي، والجزء بيخلص علينا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في قناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.